احمد قداحة المطبخ مش مبينه، روح جيب لنا قداحة. وليش انزل اشتري قداحة؟ امسك هي قداحتي. سرحت فيك ساعات، فيك مني كتير حاجات، يا رب تاخد مني بس الحلو في الصفات. هاي ركبت الجرة. طيب خذ هاي الصابونة، جرب الجرة اذا بتنفس. الصابونة ليش؟ هسا تجربها بالقداحة. سرحت فيك ساعات، فيك مني كتير حاجات، يا رب تاخد مني بس الحلو في الصفات. يا الله، جبت الشوكولاتة وجبت العصير ونسيت اجيب فتحت العلب. اعطيني فتحت العلب ليش؟ جاهزة. سرحت فيك ساعات، فيك مني كتير حاجات، يا رب تاخد مني بس الحلو في الصفات.